السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شاخباركم؟ ان شاء الله بصحة وخير. وياكم احمد ذا كينجا واحمد الملك، وتحت لكم مقطع فيديو جديد جولة في عالمي الكريتيف. طبعا هذاك الفيديو اللي صورته الصوت بيه كان اني لاحظت انه صوته كان ناصي وما ينسمع، فحاولت هاي المرة انه اعلي صوتي قد ما اقدر عالمود يوضح الصوت. اوكي، خلينا نحول شو اسمه الكاميرا. اوكي، طبعا اول بناية عندي هذا البيت. هذا هو صحيح مو بهذا الكبر، بس بالتفاصيل جدا معقدة وصعبة. يعني اذا تريد تبني بعالمك السرفايفل راح يعذبك وياخذ من عندك وقت، تقريبا فد 3 ايام هيك شي تجمع بموارده، ويعني بناءه تعبني هذا البيت يعني بعالم السرفايفل. فخل اراويلكم البيت من كل الجهات. اوكي، هاي من الورا وهاي من الجهة اليمنى. اوكي، طبعا هو مساحته من جوا مو بهذا الكبر، يعني زين، مو تقول كلش صغير ولا كلش كبير، زين متوسط. فنحول الدنيا صبح. اوكي، شوفوا هاي هنا البلكونة والبناية الثانية عندنا بوابة النذر. هاي هي بوابة النذر. مو خرافية؟ طبعا من تصميمي. وبعد عندنا المعرض. هذا المعرض بلافتة اشياء عليه مكتوب عليها معرض، فوق همين مكتوب عليه معرض. طبعا هنا ان شاء الله وهنا همات راح احطي سيارتين، وبالداخل راح احطي هنا سطر متروس سيارات، وهذا السطر همات راح ادرسه سيارات. هذا السطر حاط بيه 3 سيارات، بقالي بس سيارة واحدة احطيها. اوكي، بعد عندنا هاي البناية. طبعا هاي البناية انا مخططة اسويها لو محل لو مكان الآلة التطوير. انا لما بنيتها فكرت انه اسوي مكان الآلة التطوير مو محل. شوفوا، طبعا بناية كلش حلوة الصراحة اني اشوفها. هاي هنا سفينة القراصنة. بعد ما مكملها دا اعدل عليها، ينادلها كومة تعديلات الصراحة. بعد عندنا حظيرة الحيوانات. حظيرة يعني كلش كبيرة الصراحة، تكفي جميع الحيوانات الموجودة بماينكرافت. طبعا السقف ما مكملة لانه شي طبيعي انه احنا شنو راح نجيب ستيرز خشب نمد الاخير، يعني ما يحتاج اكمله. هاي هنا آلة التطوير. اوكي، هسه راح اراويكم افضل بناية عندي بهذا العالم. طبعا هذا عالمي الكريتيف، راح اراويكم افضل بناية عندي. طبعا اللي يسأل شنو هاي هنا اول ما سويت العالم سويت حلبة، حاربت بحدود الستاكن من بيضات الزومبي، بس طبعا وياي جولدن ابل مطورة وبدون دروع جلد تقريبا. اوكي، بعد عنا بعد ما مشوف لكم اروع بناية عندي. هاي هنا عنا اسمي احمد وفوقاتات، وهاي هنا أنا. يعني فتشي حلو. اوكي، هسه راح اراويكم احلى
شباب اصلا يمكن انتم شفتوها كلها بس عادي غلسوا. راح اراويكم احلى بناية عندي من وجهة نظري، واللي هي اكثر بناية تعبتني، واذا مو 10 من 10 تقيموا لي اياها. انا مو احمد. طبعا تصميمي 100%، ما حد ساعدني، ما اخذت فيكات من اليوتيوب، والله العظيم كله من عندي. هذا الخنزير ايش يسوي هنا؟ قلت له حتى لحمك ما اريده. اوكي. طبعا هذا البيت كلش تعبني، واني كريتيف، يعني تخيلوا لو ابني بالسرفايفل التعب من موارد، من بناء، من صعدات، من نزلات، يعني فد شي مو طبيعي. خليني اراويكم من كل الجهات. طبعا هاي الواجهة حديقة وبيها سور، وهاي هنا يعني جلوستون على مود الإضاءة. طبعا ذاك الفيديو اللي سويت بيه جولة ما راح احذفه لانه اجت عليه شوية مشاهدات، يعني 16 مشاهدة، يعني فشي زين من اول فيديو بالقناة. بس اني راح انشر هذا الفيديو على المود لانه صوته عالي شوية، فهذاك الفيديو ما راح احذفه، راح ابقي لانه جعله دعم. اوكي. هذا البيت راح اراويه لكم من الجهة اليسرى، شوفوا، ومن الورا. احلى شيء الواجهة والورا، شوفوا. طبعا مشتغل عليه من الداخل، راح اراويكم الداخل مالته. شوفوا، هاي هنا الطريقة مسوي شطرنجي. هاي هنا ندخل من ورا. هاي هنا البلكونة، طبعا ما نقدر نفوت لها لانه فوقها سلاب. لما ندخل البيت اراوي لكم البلكونة. اوكي، خلينا ندخل هسه واراوي لكم الجو فد شي. طبعا اذا البيت مو 10 من 10 انا مو احمد. هاي هنا اول شي عندنا نافورة اوتوماتيكية، خلينا نطفيها هسه. ايش عندنا؟ طبعا ما راويت لكم النافورات حلوات. اوكي. طبعا بعد عندنا هاي الفيكة حاطها بكل باب، يعني فيكة كلش حلوة، يعني تعطي البيت فخامة مو طبيعية، فشي رهيب الصراحة. يعني مو لانه انا صممته بس، يعني اي واحد راح يقول هيجي. وطبعا هاي هنا المخرج الخلفي او المدخل الخلفي او شي تريدون تسموها سموها. شوفوا رويت لكم. طبعا شوفوا هاي الفيكة حاط الستيرز لي قدام، وهذا الستيرز على مود نصعد. اوكي. ايش كم مرة عدت كلمة اوكي، بس قلسوا عادي. فنحول الدنيا صبح هالمود نباوع احسن. طبعا عندنا هسه القعدة على المود شنو ناكل، نتريق، نتغدى، المهم. وبعد عندنا هذا المدخل مال مطبخ الفخم، مو خرافي؟ هاي اول ما نطب المطبخ. شوفوا هاي الفيكة حاط اوراق شجر، هذا البراد، هاي الثلاجة لما ندوس هاي الدقمة طلع لنا اكل. طبعا طريقة كلش بسيطة طريقتها. هاي بعدين على اساس آلة صنع القهوة، وهاي هنا كوميديات والطباخ، هاي هنا السينك. وبعد هي خلصنا من المطبخ. هسه راويلكم الحمام. طبعا صعب شوية تدخل الحمام. هاي هنا الحمام، مغير الأرضية مالته. شوفوا
يعني لاقيت له شوية. أول شي عندنا هنا المغسلة، وعندنا هذا الخاولي على الأساس، وعندنا هذا الدوش، وهذا البانيو، وهذا على نتغسل البانيو. هاي دقمة تشغل الدوش، يعني بس هيج منظر لا أكثر ولا أقل. بعدين عندنا هاي الصابونة والشامبو، وهاي الليفة على الأساس. وبعد عندنا هاي اللي هنا. بعد كلكم عرفتوا شو نسوي هنا، ما يحتاج أقول لكم. أوكي، فخليها سكتة أحسن. اوكي، هسه نراويكم هاي هنا قاعدة نباوع تلفزيون، شوفوا. بعد هاي هنا درج للطابق الثاني يودينا. هنا عندنا قعدتين، لما يجونا خطار نقعدهم هنا نسولف وياهم، نعطيهم شاي قهوة اي شي. هنا عندنا سرير ننام. شوفوا هاي هنا المعرض، وهذا بيتي وبوابة النذر. اوكي، خل اراويلكم البلكونة هاي. طبعا شوفوا هاي البلكونة. طبعا ما اقدر اطلع لانه اذا نوخر هذا السلاب عادي نقدر نطلع. الخروف ايش عنده؟ عنده كتلة بعدين لانه يخرب لي الحديقة. اوكي، هاي هنا غرفتي الخاصة. هاي الغرفة. هاي هنا عندنا السرة والصناديق، وهم هنا صندوق. هاي هنا المراية على اساس، وهذا موبايلي، يعني فد شي تسليكي الموبايل. هاي هنا عندنا الكنتور. بعد شنو بعد عندنا؟ هاي خلصنا الطابق الثاني. هسه نصعد لأحلى طابق بالبيت بنظري. من تكتبولي بالتعليقات يا هو أحلى طابق بالبيت من وجهة نظركم. يا أحلى طابق بالبيت من وجهة نظري اللي هو الطابق الثالث. طبعا الطابق الثالث هو عبارة عن مخزن. طبعا هذا البيت راح أبنيه بعالم السرفايفل، بس راح يكلفني كومة وقت. اللي يسأل هذا شنو الصوف، هسه أراويكم قصتي بالطابق الثالث. اوكي، مستعدين تشوفون أحلى طابق بالبيت؟ 1 2 3. هذا هو. هنا عندنا أحلى شي فيكة الكاربت. فيكة الكاربت رهيبة. هنا عندنا آلة التطوير. طبعا الصوف اللي هنا شوفوا. هسه راويكم قصة مو اني لما احط الايتم فريم ما يصير، لانه هنا موجود كاربت، فبدلته وحطيت صوف وشفت المنظر قلت لا ما طالع سيء، يعني مو بهذا السوء الكبير، فعادي. هنا حرف الام، حرف الاي، وحرف الان. هنا نباوع المنظر. شوفوا والله منظر رهيب. بعد عندنا بالزوايا هذني هاي الفيكة. اوكي بعد هاي ما عندنا شي. والله الفيديو طول 14 دقيقة تقريبا، راح يصير 15 دقيقة، معناته لازم ننهي الفيديو. خلينا نطلع. عبال يعني بالطابق الثاني جالسوا. خلينا ننهي الفيديو
عند بيتنا. اوكي، طبعا شباب هنا وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى عجبكم الفيديو، واتمنى تقولوا لي بالتعليقات هاي المرة صوتي ناصي لو عادي زين عالي. فطبعا بعد ما عندي شي اقول لكم، اتمنى تحطون لايك واشتراك، ومع السلامة. Everyone knows we about it.